السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلب ام سوزي الغاليين، عاملين ايه؟ اللي دايما منوريني ومشرفيني في القناة يا حبايب قلبي. النهارده بقى طلعت على السطح وقلت اعمل الغدا بتاعي. جبت بقى 2 كيلو سمك يا حبايب قلبي صغيرين كده، بلمي سمكة جميلة كده يا حبايب قلبي. وجبت بقى ايه الرز بتاعي عشان هدسه، وجبت بدنجان، وقلت بقى اطلع يا ام سوزي بقى على السطح اشوي سمك ودس رز وظبطت الدنيا كده يا حبايب قلبي، وهظبط الغدا بتاعي على السطح يا حبايب. وبرده هعمل برده السلطه، وهجيب العيال بقى وناكل كلنا على السطح. نوروني كده وشرفوني، متنسونيش بقى باللايك والاشتراك في القناه يا حبايب قلبي. جايبه كل حاجه، التملحه بتاعت السمك موضبه كل حاجه بقى يا حبايبي. وهجيب بس ايه الرز بتاعي كده واغسله واحطه في الفرن. نعبر بايه البرام بتاعنا كده، هغسله بقى كده. السمك بحب السمكه ده قوي يا حبايب قلبي. اغسل بقى الرز احطه بقى ايه على السمك كده يا حبايبي. الميه بتاعته الرز حلوه للزفار، مفيهاش الزفاره يا حبايبي. اغسل الرز ايه غسله كويسه كده مره واثنين وثلاثه لغايه ما يبقى ابيض زي الفل يا حبايبي. الهوا بقى قالب، شايفين؟ غسلته راح ابيض زي الفل ازاي. احط عليه بقى اللبن والملح واحطه في الفرن وتغسل السمك. شويه ميه برده عشان يبقى مفرفر كده يا حبايبي، لان لو حطينا لبن كله بيكتم الرز. بقى شويه الملح، نحط شويه ميه وتبقى في الجمال والحلاوه دي. هولع بقى الفرن بتاعي. نحط بقى الفرن كده من فوق يا حبايبي، ونسيبه بقى ايه ياخد مع نفسه كده لغايه ما يشيل يا حبايبي. على ما يغسل السمك بتاعي راح يبقى احط بقى البدنجانتين دول كده ايه كده في كل البرام يتشوح. اغسل بقى السمك واجيبه بقى ايه هنا عشان الرز لما يشيل اطلع الرز واحط السمك على طول اشويه. السمك كده غسله حلوه مغشوش كده يا حبايب قلبي. بفتح المغشوش كده وبغسله غسله حلوه كده عشان لو في طينه ولا حاجه من جوه تطلع. سمكه كده وبغسلها.
اول بقى ما ينشف خالص من اللبن هروح مطلعاه وحاطه له بقى السمنه بتاعته وشويه السمك يا حبايبي، واخدينها ايه واحده واحده كده مع بعض. حبايبي اهو الرز خلاص بتاعي استوى اهو، هطلعه بقى احط عليه السمنه بتاعته بقى، دي السمنه بتاعته في الجمال والحلاوه دي شايفين زي العسل. نشيل بقى الرز بتاعنا كده استوى اهو، شايفين طالما المعلقه طلعت كده يبقى استوى. كده ايه نحطها في قلب الرز كده واروح مغطياه وحطها ايه وحطها على باب الفرن من فوق كده يا حبايبي لغايه ما نخلص الايه مشوي السمك بتاعي. الفرن بقى سخن من فوق يسيح السمنه كده. اجيب بقى الايه الرده بتاعتي واشوي بقى السمك. بقى حامي كنت بس فيه وقت حبايبي السمك مش هياخد عليكم بقى يا حبايب قلبي بالشاوي اللي شايفين طلعته ايه كله على الباب اهو عشان يتلدم يا حبايب قلبي. شويته زي الفل من تحت ومن فوق خليته زي الفل يا حبايب قلبي. اعمل بقى التمليحه بتاعتي اهو. احط بقى ايه شويه شطه كده بس الشطه من اللي انا مخزناها في الفريزر يا حبايبي. احط الملح احط الكمون شوية خضرة وأحط شوية نحط توم يا حبايب قلب اهو اللي انا مخزناه برضه في الفريزر. كل حاجة جاهزة بس كترتهم كده يا حبايبي. السمك بتاعي بقى سايباه على باب الفرن كده تلدن وراح زي الفل. نقلب كل ده مع بعض اهو ونطلع بقى ايه على طول السمك على التمليح. نحلها تحت اهي كنت فاهمه ان المطبخ كده ايه فاهمه كده.
كده في الجمال ده. شويه بدنجان بقى هملحه لحبايبي، وكده اكون خلصت الروتين بتاعي. متنسوش بقى باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. يلا سلام يا حبايبي.